وجريمة الإجهاض بين المؤيدين، وطرقتم إلى مجموعة من الإحصائيات بين الدول التي ألغت بشكل نهائي عقوبة الإعدام وتلك التي ألغتها في الجرائم العادية، ثم أخيرا تلك التي أبقت عليها والتي لا يتجاوز عددها 58 دولة. كما تطرقتم أيضا إلى فشل المقاربة العقابية وعلاقتها بالتأييد وطلبات الإلغاء، ثم تطرقتم للأسباب الإجهاض، وأنا أيضا أتفق معكم على أن عدم الاعتراف بالأمهات العازبات يعتبر سببا رئيسيا للجوء إلى الإجهاض بشكل سري. الأرقام التي تطرقتم إليها مخيفة جدا، ولا شك أن الحضور الكريم سوف يبادلكم النقاش ويطعمه من خلال آراء ومواقف. أكيد على أن الحق في الحياة كما سبق وقلنا يدفعنا إلى التساؤل عن أي حياة وفي أي حريات أو أي إنسان، طالما أننا نعلم ونتفق على أن الإنسان هو المسؤول عن تشكيل المجتمع عقلا وثقافة ووعيا. كيف ذلك هو السؤال الذي سيجيب عنه الدكتور بلال إبراهيم، الأخصائي في العلاج النفسي والسوفرولوجيا، تحت عنوان الحرية الفردية من المنظور النفسي والاجتماعي. فليتفضل مشكور. أشكركم على الاستضافة وعلى ما نكثرش مشكورة. ندخل في بعدين يمكن نخرجوا شوية على موضوعين اللي تطرحوا، ولكن قبل بدي نرجع على كيف قال سي الأستاذ الراجي على المشكل ديال الإجهاض الإرادي، أو هذه اسمها تحقيق باش نقول اون بريسيزيون. وكاين سي فري كاين ما يعرف بلي في جي الإجهاض الإرادي l'interruption volontaire de grossesse، وكاين ما يعرف بلي تي جي l'interruption thérapeutique إجهاض طبي أو علاجي. وفي هذه الحالات من غير هذه الحالات اظن ان المشكل ديال الاجهاض باقي مطروح، لانه انا كاخصائي نفساني كنشوف حالات اللي مثلا اذا جينا نطبقوا القانون كنقول بان بحث الاستاذ رافع يمكن ما يعجبوش الحال، عندنا بزاف ديال القوانين عندها تاثيرات نفسيه سلبيه. نقدر على سبيل المثال الاجهاض ملي كنربوا واحد السيده مثلا كانت ضحيه ديال اغتصاب او زنا المحارم ودخلنا وطبقنا على القانون، ما يمكنش دير الاجهاض. ما كنتصوروش الحاله اللي كتكبر فيها هذيك السيده، ما حتى هذاك الابن او الطفله اللي غادي تزاد ما حتى كتكبر وهي كتذكرها بهذيك الصدمه، كتذكرها بهذاك الضغوطات، كتذكرها بواحد الحاله نفسيه اللي شفنا حالات اللي مشاو حتى للانتحار لاننا ما قدراتش دير اجهاض وما قدراتش تحيد، وبقى هذاك الطفل تيفكر انه نتيجه ديال اغتصاب مثلا. فكيفاش اذا ما حيدناش ما حدو قبل ما يتزاد ولا قبل ما يجي الوجود، فكيفاش غادي تعيش، كيفاش غتكون الحاله النفسيه ديال هذيك الضحيه نسميوها اللي كانت ضحيه ديال اغتصاب او زنا المحارم. دونك حنا غادي نهضروا عليه كيف قال السي مراد، غادي نخرجوا شويه بعد على الموضوع ديال الاجهاض وديال هذا، ولكن يمكن غادي نهضروا على الحريه الفرديه. دونك هادو اللي غادي نهضروا عليهم يمكن نقدروا نقولوا فلت من الاجهاض، دونك تزاد كاين مخلوق وباقي ما وصلش اعدام. ولهذا نفضل نبدا من البدايه، لنعرفوا ان الانسان المخلوق ملي كيجيك كنعرفوا اننا كلنا كبشر تنزادوا بواحد الصدمه حتى واحد ما تيفلت منها. الاولى هي عند الولاده، صدمه كتسمى حنا لو تروماتيزم دو سيباراسيون، صدمه الانفصال. علاش؟ لان هذاك الجنين اللي بغى ليه الله ما يكونش ضحيه اجهاض، اللي كيتزاد كينتقل من واحد العالم لعالم اخر، كينتقل من عالم كيتنقول في كرش مو، يعني عالم مستقر واكل شارب عايم ما راه فهم حتى شي حاجه، تيخرج لعالم بدون استقرار، تيخصو يحس بالجوع والعطش والبرد والصهد. اذا هنا تيتخلق ما يعرف عندنا في علم النفس لي ميكانيزم دو ديفونس، ميكانيزمات الدفاعيه، تيخصو ينسجم مع هذا الوسط الجديد اللي جا ليه. دونك تيخصو يبكي، تيخصو يحس بالعطش، تيخصو. دونك هنا كاين الدور ديال الاباء.
باش نوصلوا للحريه الفرديه تنظن هذا اللي غادي يوصل لها غادي يكون تيخصو الناس من واحد كيف قلنا. انا فضلت نبدا من البدايه، يعني ملي كيتخلق كيفاش تيتربى كيفاش تيكبر اشنو كيتعطاه. وهنا كيصبح اللي تيهم هنايا هو العلاقه اللي كتكون بين الاباء والابناء. يعني هذا الطفل ملي كيتزاد راه كيتزاد وسط عائله. واليوم اصبحنا كنهضروا على ماشي دور الاباء ولكن كنهضروا على مهنه الاباء. سي ان ميتي دو بارون. ما بقاش غير كيقول لك لا دور الاباء في هذه او دور الاباء في هذه، لا اصبحنا نتكلم عن مهنه. والمؤسف هنايا هو انها المهنه الوحيده اللي ما كاينش لا مدارس ولا كليات خاصه. ما عمر شي واحد يجي تيقول لك انا خريج كليه تكوين الاباء. يعني كنصبحوا اباء بين عشيه وضحى، نهار كيتزادوا الوليد الاول والابن الاولى كنصبحوا اباء. دونك كنصبحوا تنكسرسي تنتهنوا واحد المهنه ونكسرسي ان ميتي اللي ما مكونينش ليه. دونك هذاك الطفل غادي يكبر في واحد العلاقه اللي الا ما حضروش فيها واحد العدد ديال الاشياء ما يمكنش يكون متوازن، ما غاديش يمكن يكون كامل. غادي يكبر بالاضطرابات، غادي يكبر بهذا. كل علاقه ديال الاباء يعني كندير واحد الاسقاط على الابناء ديالنا الا ما كانش تواصل. غادي من جمله الاشياء اللي كنعتبرها عندنا في الحريه الفرديه، هذا الطفل عنده حاجيات، عنده متطلبات. اذا ما عطيناهوليش لغه التواصل بين الاباء والابناء تيوقع خلل. خصوصا ان التطور او النمو ديال الطفل كنعرفوا كيدوز من مراحل مهمه جدا اللي يمكن كدوز بلا ما نردوا لها البال. كنقولوا بالدارجه فرمشت عين. هي البارح كان عنده عام، شوف تبارك الله ودابا ولا مراهق او كيدخل الجامعه ها هذا. الاباء ما كنحسوش. راه كاين هناك مراحل مهمه يمكن الا بغيتو نعطيها لكم التفاصيل. كاين المرحله الاولى اللي كتبدا من 0 حتى ل 5 سنين، يعني ملي كيتزاد الطفل حتى تيوصل 5 سنين. الاخصائيين تيسميوها المرحله الاديبيه. علاش تيكون الارتباط بالام؟ تنعرفوا بان هناك نظريات ما يعرف نظريات الارتباط، لا تيوري دو لاتاشمون. هذا الارتباط مهم جدا. هذيك المرحله خصها تتطلب واحد العدد من الاشياء من طرف الاباء، خصوصا من طرف الام. كل خلل الا وعنده تاثيرات فيما بعد. كندوزو المرحله الثانيه اللي كتمتد من 5 سنين حتى ل 11 12 سنه. بالفرنسيه كتسميوها لا بيريود دو لاتونس. لاتونس هي الاشياء اللي تكون كامنه مخبيه. علاش؟ لان الطفل تيستوكي فيها، تيخزن فيها جميع الاشياء اللي كيحس بها، يعني الضغوطات، المعاناه، الصدمات. في هذيك المرحله تيقدر يتزاد اخ ثاني ولا اخت ما كيعجبوش الحال. كتكون المعاملات ديال التربيه يمكن مبنيه على التربيه قاسيه، تيكون تيتعاقب، تيكون هذه الاشياء ما كتبانش تمدن، كتخزن. ثم كندوزو للمرحله اللي يمكن تدخل على بزاف ديال الناس. انا كنشوف امهات تجي عندي كتقول لي ما عرفت كي غادي ندير، ولدي راه بغا يدخل ليا المراهقه. اصبحت كي تيقولوا بالفرنسيه المراهقه لادوليسونس سي لا بيت نوار دي بارون. يمكن الحاجه اللي كتخلع اكثر. ملي كندخلوا للمراهقه اش تيوقع؟ المراهقه تنعتبروها ورشه، هي اللي كتبنى فيها الشخصيه. سي ان شونتي. وكل البناء تيتطلب اش تيتطلب؟ الا بغيت تبني كلنا خصنا نحفروا الساس. هذاك الساس فين تيلقاه المراهق تيجبدو في هذيك المرحله ما بين 5 سنين و 12 عام. يعني جميع ذاك المسائل اللي تخزنت كتطلع على سيرفاس. وهذا هو اللي تيجعل بعض المراهقات تيكونوا صعب من الاخرين. كاين كتدوز سهله، كاين كتدوز كي تنقولوا اكسبلوزيف مفجره. كاين هنا تيبقى هاد المسائل تيبقى من الاباء دائما مسؤولين. حنا نربطوا على واحد القياس، هو ان كي كنقولوا للاباء كنقول لهم راه تتحصدوا داكشي اللي كتصرا اون ريكولت سيكونسيال. ما كاينش 30 الاشياء اللي تعطات او اللي ما تعطاتش للطفل او المعامله او هذه الاشياء راه كتعاود ترجع. هنايا ملي كيوصل هذا الطفل مثلا تيبني الشخصيه ديالو، الصعوبه اللي تلقاو في هذه المرحله هذه اللي هي المراهقه، لانها متميزه بعده اشياء خاصه. اولا تجي مع لا بيبرتي، مع البلوغ، كاين انفجارات هرمونيه. كاين ثانيا البلوغ اش تيعطي الطفل ما يعرف بالهويه الجنسيه، ليدونتيتي سيكسيوال.
تنعرفوا بيان سور دابا مع ليكوغرافي ملي كتكون الام حمراء تنعرفوا واش كتسنى منيه ولا وليد، ولكن بالنسبه ليه هو ما كيحصل على ليدونتيتي على الهويه الجنسيه ديالو حتى تيولي تيبانوا لي كاركتير سيكسيوال العلامات اللي في البلوغ بالنسبه لو غارسون الزغب الصوت كيتغير، بالنسبه للبنت تتولي لا مونستروياسيون تولي لي ريغل الدوره الشهريه تيكبر الصدر الى اخره. هذه الهويه الجنسيه حنا كيبدينا على ما اعطي للطفل اثناء هذه المرحله هذه، لهذا كيتيجي تيقول لك كيدير وتيرد عليا الهضره وكي هذا تنقول للمراه ولادنا بحال الميغوار مرايه تيصيفط لك انه غنفوا داكشي اللي كاين. في نطاق الموضوع ديالنا الحريه الفرديه، الحريه الفرديه راه كاينه بالنسبه لاي واحد، حتى هذاك الطفل راه عنده واحد النوع من الحريه ديالو اللي خصها تعطاه. كل ما تسد منه جانب من الحريه ديالو كل ما بالنسبه لنا حنا تيمثل ضغط نفسي اللي كيؤدي للاضطرابات. لهذا كنشوفوا كاين بزاف ديال اضطرابات السلوك، كاين الحركه المفرطه، كاين اضطراب الانتباه، كاين بلا ما تنهضروا على الاطفال اللي تنعتبروهم بين قوسين اللي تنقولوا طبيعي، ما كنهضروش على بعض الحالات الخاصه بحال التوحد او الديسلكسي، اضطراب القراءه والكتابه او الحركه المفرطه او هذا الاشياء من الحركه المفرطه اللي كتعتبر هي كمرض. يعني كنلقاو بعض الاضطرابات. علاش؟ لان وهذا هو اللي تيجعل من الموضوع الحريه الفرديه موضوع تيقيس جميع الجوانب. كنعرفوا بانه كان بالنسبه مثلا للميدان الفلسفي الفلاسفه كلهم هضروا على الحريه بصفه عامه، والحريه من الناحيه السياسيه تلقاوها في علم الاجتماع، تلقاوها في القانون، تلقاوها في بزاف ديال الحوايج. علاش؟ لانها تتكون الجوهر ديال الانسان. بالنسبه للاضطرابات النفسيه اللي تلقاو بعض الضغوطات اللي كان مثلا نحلوا واحد الحاله او تنخدموا عليها، تلقاو ان الاشياء اللي تقاس هي جوستومون هذا المشكل هذا ديال الحرمان. تلقى تيقول لك لا انا بغيت ندير هذه. التعريف باش غادي نعرفوا الحريه بصفه عامه او الحريه الفرديه، كاين هناك تعريفات اللي كنعتبرها انا كي تيقولوا بسيطه او مبسطه. ترو سامبليست هي ندير اللي بغيت، او حريتي كتبدا هي عندما تبتدئ حريه الاخر. هذا كنظن شيء شويه مبسط. الحريه الفرديه يمكن باش ما ندخلوش في التفاصيل، كاين بزاف ديال الفلاسفه اللي هضروا عليها، وكانوا بزاف ديال التيارات، يمكن كاين بعض التيارات اللي كان فيها تناقض. نبقاو في المجتمع وفي الميدان النفسي ان هذه الحريه منين كتجي على النظره اللي كيكون الانسان واخد على راسه، يعني الصوره اللي تيكون على راسه. علاش التربيه والدور ديال العلاقه ديال الاباء بالابناء؟ لان الصوره اللي تنكونوا على انفسنا وهذا معروف تيقول لك ماشي هي الصوره اللي نورمالمون خاصها تكون، هي الصوره اللي تيعطيونا الاخرين. نرجعوا في نطاق المعامله اللي كتلقى واحد الطفل كيسمع من صغرو انت ما مزيانش، خوك احسن منك، انت ما كتقراش مزيان، انت ما كتصنتلياش، انت ما كديرش. تيقول كاين هناك واحد الظاهره، واحد الفينومين تسمى ليبنوتيزاسيون انكونسيون، نقدروا نترجموها بالتنويم المغناطيسي اللا شعوري. يعني كل كلمه كتلقى الطفل اذا كتسجل في العقل الباطني ما تيحللهاش، واخا تيرفضها بطريقه شعوريه يعني اراديه، ولكن العقل الباطني تيسجلها. ملي تيكبر تيبدا يقول لي بحال تيبغي يدير شي حاجه، تيقول لي العقل الباطني لا انت راه بابا كان تيقول لك ما عمرك كدير شي حاجه في حياتك، انت قد ما قعدتي الا بغيتي كدير هذه الحاجه انت هذا. كاين اخطاء اللي ترتكب في نطاق التربيه، المقارنه بين الخوت، هذا شيء خطير. لا تيقول لك ايوا راه بغيت نشجعو باش يكون بحال اختو، تقبلوا لان كل انسان هذا معروف شاك اتر ان اي اونيك، كل واحد بوحدو. وهذا علاش ملي كنهضروا على الحريه الفرديه بعض المرات راه كاين فرق بين الحريه الشخصيه والحريه الفرديه. يمكن حتى من الناحيه القانونيه يمكن كاين دي ديفينيسيون انا ما عرفتوش، ولكن ملي تتلقى هذا الانسان هذا عطيتيه واحد الصوره
سلبيه على راسو بانك ما رديتيش البال او هذا مثلا عندناش ان الاباء كلهم خاطئين او خايبين، لا، راه تيديروها عن حسن النيه. بزاف ديال الحوايج تديرهم في نطاق التربيه اللي كيكونوا عن حسن النيه ولكن تيعطيو دي كاتاستروف، تيعطيو نتائج سلبيه. الحمايه المفرطه مثلا لا سور بروتيكسيون، بزاف ديال لي مامون هادشي اللي تنشوفوه، لان الامهات ديال هاد الاجيال الاخرى يمكن مخالفين شويه على الاجيال الفايته. كاين واحد لاتاشمون، كاين واحد الارتباط قوي مع الاطفال. كيجي شي واحد تيقول لك انا الابن ديالي حسيت به ما عندوش ثقه في النفس. تقول له ماشي ما عندوش ثقه في النفس، انت اللي ما عطيتيش ثقه في النفس، ما عطيتيش الوسيله باش ينمي الثقه في النفس. تيكون ولدك عزيز عليك وكتخاف عليه. انا ولدي بغى يطلع فوق شي كرسي مثلا، بغى يسق شي حاجه ولا شي، كنت ما خاف عليه حتى حاجه، ولا تيجي دير بغيت نسقها لي بابا يصاوبها لك. الطفل ما تيقولش بابا تيبغيني يخاف عليا، تيقول بابا ما عندوش فيا الثقه. يعني بابا تيقول بانني انا غير قادر باش نقوم بهذا العمل. كيف قلنا المقارنه، عدم الثقه في النفس، الحمايه المفرطه، هذه الاشياء كلها هي كان شيء خصوصا اننا كنساو باش نعطيو ما يعرف لي ليميت، الحدود للاطفال. وملي كنهضروا على الحريه، ليست هناك، ما كاينش شي حريه مطلقه. الحريه يمكن هو ندير اللي بغيت ولكن في واحد النطاق ما نقولش قانوني، يقدر يكون قانوني اسري او هذا. وكاين هناك نسبيه، كاين واحد الحاجه اللي كتقدر تدار في واحد الوسط عائلي كتقدر تعتبر طبيعيه في وسط اخر، وتقدر تكون مثلا بعض الاضطرابات السلوك عند الاطفال. وإلا كنهضر على المثال ديال الحركه المفرطه، كاين بعض السلوكات ديال بعض الاطفال اللي في واحد الوسط عائلي تعتبر طبيعيه، كتديها لاسره اخرى تيقول لك هذا ولد داصر، هذا ولد تيعتر من المقلاع، هذا ولد ما مربيش، هذا ولد الى اخره. دونك هنا حتى في قضيه الاستفاده من الحق اللي عندي او من الحريه الفرديه ديال هذا الطفل، لانه من بعد غادي يكبر وغادي يصبح عاقل وغادي يصبح هذا. اذا ما عطيتوش اون باز، اذا ما عطيتيش واحد القاعده في خلال السنوات الاولى حتى المراهقه، راه ما عمر ما غاديش يبدل. كيف قلنا الصوره اللي كنلقاو كنكونوا على راسنا في الاخر ماشي كتجي غير هكا، لاننا تعطتنا في التربيه. تنكبر بالفكره بان خويا احسن مني، بانني ما غادي نوصل فيه، ما غاديش هذا، ما غادي ندير والو، ما غادي ندير والو في حياتي. وهذا لو لونغاج هاد اللغات هادو اللي كيكونوا تيتبادلوا يمكن ما كنحسوش بالواقع ديالو. الوغ هذاك الطفل بعد ما كنقمعوه تنحيدوا ليه اشياء اللي عنده فيها الحق. علاش؟ لاننا ما كنوجدوش. نقدر نقول هذا الطفل عنده حر باش ينعس وقت ما بغا. علاش؟ الا ما قلتها ليش؟ كاين فرق بين تكون خدام مع واحد الطفل تقول ليه انت داير في دماغك انه نورمالمون 9 دروس خاصو ينعس، فكتقول له جات توصل 9 دروس وراه تيلعب هذا كان البوتي ديالو دار لي دوفوار ديالو 9 دروس نوض الفراش، ما تيبغيش، تيقول لا باقي ما خليني الى اخره. بخلاف هادشي بحال القانون، ملي كتقول ليه شوف غادي انت تاكل البوتي ديالك، غادي تصاوب التمارين ولا الفروض ديالك ولا هذا ومع 9 دروس راه غادي تمشي الفراش، ملي تيكون عارفه تيتقبلها اكثر. ثاني حاجه يجب ان نعتبر الطفل كائن بمعنى الكلمه، سي اون بيرسون ابارونتيير، ماشي ان ادولت، ماشي كبير ولكن اون بيرسون ابارونتيير. علاش؟ لان الاطفال طالما كانوا تيعتبروا دي زيتر ناقصين، دي زيتر انفيريور، هذاك باقي صغير، هذاك ما تيعرفش، تسير تلعب مع كراك، هادشي كبير عليك. هذه اشياء خطيره في التواصل مع الطفل. كيفاش هذا الطفل الشيء اللي تيجعله مش تيفقد الثقه في النفس، يبقى فاقد الثقه في النفس وفاقد حتى الاعتبار الذاتي ديالو، ليستيم دو سوا ما كتبقاش. دونك حنا ملي كيجيو حالات هكا، اول حاجه تنخدموا عليها هو تنشوفوا اشنو هي الاشياء التي سلبت منه في نطاق الاشياء اللي عنده فيها الحق، دونك داخله حتى في الحريه ديالو، الحريه الفرديه، واشنو هي الاشياء اللي خاصها تعاود ترجع. بعض المرات كنعرفوا بان الاغلبيه ديال الحالات ديال الاضطرابات النفسيه عند الناس الكبار، عند لي زادولت، ما عمرها كتكون نتاع البارح ولا البارح، كلها تلقى واحد 90% حتى 95% كتكون راجعه للطفوله، الاشياء اللي عانى منها، الاشياء اللي تخزنات عنده، الاشياء اللي كايتي غفول اللي تخبات، اللي من بعد كتخرج ملي كتبقى ترجع
تشوف مع اشنو هو الاشياء اللي إيه كان هذه وكانت هذا وملي كنت صغير وملي كانت الامثله كثيره ما غاديش اذا هذا المشكل ديال الحريه الفرديه تلقاه موجود في جميع الحالات، لا في التكوين بين قوسين سوي، يعني ضروري للنمو ديال الطفل، دونك النمو ديال الانسان بصفه عامه، وفي نفس الوقت تلقاو من الاسباب المباشره، الاسباب الرئيسيه اللي كتؤدي للاضطرابات النفسيه او اللي كتعطي واحد تكون واحد الشخصيه غير سويه. وهذا كاين في ما يعرف الانتقال او لا ترانسميسيون، يعني لا ترانسميسيون كولتوريل، لا ترانسميسيون الانتقال الثقافي. كندوزو شي حوايج يمكن لا شعور، واللي كنقول انا للاباء كنقول لهم احسن طريقه يمكن باش تواصل مع الابن ديالك او الابناء ديالك هو خصهم هما بعدا يعرفوا راسهم. خاص كل اب وام يكون عنده على الاقل واحد المعرفه كافيه للحياه النفسيه ديالو، الماضي النفسي ديالو، لانه تلقاو راسنا بعض المرات كنعاودوا ننتجوا الاشياء اللي عانينا منها، ولكن بطريقه علاش؟ لان كتدخل في واحد كنعتبروها طبيعيه. ملي كنت صغير بابا كان تيسلخني، انا كنسلخ ولدي ما كنجاش. المشكل العنف مثلا، الطفل تيكون تيكبر في واحد الوسط اللي فيه العنف، تيقول لك حتى لواحد السن ما عمرش الطفل يقول لك بابا راه تيعنف ماما مثلا، حتى شي عاديه. كاين اللي تيدخلها في العقل الباطني ديالو، تيدخلها داخله في العلاقه ديال الحب. كاين اللي تيقول لك راه حيت بابا كيبغي ماما داكشي باش تيسلخها مره دونك ملي كتبرز عنده هذه الفكره، نهار كيبر وتيتزوج تيقدر يسلخ مرتو بدورو، لانه تيبغي يبرهنها على واحد، لانه تيبرهن حتى تيجي واحد النهارات شي جمعيه ولا تيجي واحد هذا راه عنف راه ديال ولا تمشي تدعي عند الراجل. دونك هذا تيدخل الدور كي تنقولوا الدور ديال العلاج النفسي، لانه كاين اشياء اللي تكتسب، كاين اشياء اللي كتعرف الانسان اللي كيجي. كاين جوج د الحوايج، كاين ما يعرف بالاشياء الفطريه لا بار دو ليني، كنجيب واحد الباكاج فيه الوراثه، فيه بزاف ديال الحوايج. وكاين لا بار دو لاكي، المكتسبات، الاشياء اللي تكتسب في نطاق التربيه. الشيء اللي ما غاديش يعطينا واحد الكائن بارفي كامل، ما كاينش كيف نقولوا كمال لله، ما يمكنش. ولكن على الاقل ملي كنكونوا عارفين ان واحد السلوك معين، او ملي كنتراسي واحد النطاق، ملي كندخل في واحد العلاقه كيف ما كانت، كاين واحد كنقدروا نسموها من بعد ماشي مشكل، وكندخلوا في واحد العلاقه كيف ما كانت، علاقه بين الازواج، علاقه بين الاباء والابناء، علاقه ديال الاستاذ مع التلميذ ديالو. كاين الحوايج اللي كيكون اخذ ورد، كاين الحاجيات ديال كل واحد، كاين اش كيجيب كل واحد، كاين المتطلبات ديال كل واحد، وكاين واحد في الخريطه تسموها خريطه العلاقات، لا كارت ريلاسيونيل. كاين واحد لا بارتي دي مهمه جدا تسمى لا زون دانتوليرونس، واحد المنطقه اللي فيها شي حوايج اللي ما تنتقبلوهمش. هنا مثلا نقدروا نطبقوها على العلاقه بين الازواج، اش جبتي واش جبت، ماذا تنتظر مني وماذا انتظر منها الى اخره. في العلاقه مع الاطفال نفس الشيء. ملي كنفصلوا تنقول انا الناس يقول لك ولادنا ماشي ديالنا، وقتها تنقول ولدي مون فيس ما في، يعني كاين واحد النوع من التملك. انا تنقول ولادنا اكزيست اترافيغ نو، موجودين من خلالنا، ليسوا ملك لنا. ولهذا تنبغي انا ذاك الولد، وملي تيجي المشكل او سوء التفاهم او بعض المرات تيكون عنده تاثير نفسي، لا في العلاقه الزوجيه ولا في العلاقه بين الاباء والابناء، هو اللي كنبغيو الاخر يكون كيف بغينا. كي تيقول لا شونسون il veut être pharmacien parce que papa ne l'était pas. الولد تنسلفوا الابناء ديالنا واحد المهمه، دونك تنسلبوا منه حريه الاختيار ديالو، تنسلبوا منه الشكل اللي بغى يكون عليه، لانني بغيتو يكون كيف انا بغيتو. علاش؟ لانني انا الاب ديالو او انا هذا خطا. هذا هو اللي ديما تيولي لا من هنا لا من هنا، لان تنصيفطو في واحد الاتجاه هو عنده اتجاه اخر.
ملي كنبز عليه واحد الحاجه راه كنفقدو كممثل او كانسان اللي غادي يلبي لي هذيك الرغبه لانني بغيت يكون هكا. وهذا تيؤدي للاضطرابات النفسيه اللي تلقاو. هو كنرجعوا ملي كنوصلوا لهذه الحالات كنلقاو ان المس بالحريه الفرديه كيعطينا العلاج اللي كيتطلب. كنلقاو فيه اولا خص التقويه الشخصيه، استرجاع الاعتبار الذاتي، ليستيم دو سوا. تيخص نعلموا هذا الطفل او هذا الانسان الدفاع عن الحقوق الشخصيه الفرديه اللي كتكون نزعت منه لا في الاسره او بعض المرات في المجتمع بصفه عامه، في العمل، في الاحتكاك بالاخرين. خصنا نخرجوا من واحد الفرد ناجح. هذا تيبقى الدور ديال المعالج النفسي، ولكن اذا بقى واحد القاعده، واحد لاباز، واحد الساس علاش يمكن نخدم. تنعاودوا نفيقوا نقاط القوه، لان كنطلقوا واحد المبدا ان اي انسان لو كلنا عندنا دي فورس، عندنا واحد العدد ديال القوى، المشكل فين كاين؟ ماشي ما عندناش، المشكل هو ما كنعرفوش نستخدموها. ما كنعرفوش كنقولوا ندوروا الكونتاكت، نديروا اماش كما يقال بالعاميه، او بعض المرات ما نكونوش ضحيه لاخطاء الاخرين. بزاف ديال الحالات النفسيه تنعتبروها غير مسؤوله عن ما يقع له، لانه علاش عنده واحد النوع ديال نمشي معاه في الاتجاه اللي غادي، دونك نحترم هذاك واحد النوع من الحريه الفرديه او واحد الاتجاه، والا تنبغيه يكون كيف بغيت انا تيصبح ضحيه لاخطاء اللي درت انا في حق هذاك الابن او هذاك الانسان اللي انا مسؤول عليه. علاش؟ لانني كنعتبره دنيك ياك انفيريور، ناقص، وانا اللي خاصني نعطيه، انا اللي هذا. العلاقه الاخرى اللي كتقدر هي نوع من كي تنقول الاباء، واخا بعض الناس ما تيكونوش متفقين معايا، تنقول